أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل من العجز والكسل من العجز والكسل والجبن والهرم والجبن والهرم والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك والبخل وأعوذ بك والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر من عذاب القبر من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المحيا والممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.